وده عبارة عن شيت داينامكس هنراجع بيه الحاجة اللي موجودة عندنا. شوف السؤال الأولاني كده بيقول إيه. بيقول a body of mass 10 كيلوغرام its weight، وعاوز الويت ده بالنيوتن. احنا عارفين ان الويت لما بيبقى بالنيوتن بيبقى بيساوي الام في الجي، يبقى في الحالة دي هيبقى 10 في 9.8 فيطلع ب 98 نيوتن. ده الويت. نمبر 2 بيقول a car of mass 3 tons move uniformly on a horizontal plane. يبقى عندي في كار move uniformly. الريزيستنس للموشن تساوي 75 كيلوغرام ويت for every ton of mass. then the force of the engine equal. طيب احنا عندنا الفورس هتساوي الريزيستنس، بس مش الريزيستنس اللي كلنا، لا التوتال ريزيستنس. يبقى 75 وانا عندي الماس 3 تونز، يبقى في 3 يبقى الفورس دي هتساوي 225 كيلوغرام ويت. نمبر 3 بيقول ايه فيها؟ بيقول the work done by the weight of a man of mass 70 ascends. احنا عارفين لما انت تبقى طالع inclined اللينس هنا 160 متر inclines with an angle 30 degree على الانكلايند بلين، الورك بيساوي طالما انا طالع لفوق نيجاتيف ام جي الاتش او نيجاتيف ام جي ساين ثيتا تايمز الاس. يبقى ده نيجاتيف. الماس بتاع الراجل بكام؟ ب 70، الجي ب 9.8، ساين 30 بهاف، والديسبليسمنت دوت 160 كيلو 160 متر. شوف كالكوليتر بنحسب ايه الحسبة. يبقى نيجاتيف 70 في 9.8 في هاف في 160 فطلع 54,880 جول. ده لغاية نمبر كام؟ لغاية نمبر 3. شوف نمبر 4 كده مع بعض بتقول ايه. بتقول a body of mass 7 kilogram act upon it by a force. It change its velocity from 9 to 12 meter per second. 12 meter per second. A body of mass 7 kilogram is acted upon by a force change its velocity from 9 to 12 meter per second. Then find the change في kinetic energy. احنا عارفين ان الشينج في الكاينيتيك انرجي طالما ماس ثابت يبقى هاف ام في 2 سكوير ماينس في 1 سكوير، يبقى ده هاف. الماس ده ب7، الفيلوسيتي بقت 12 وهي كانت 9. هنضرب دي بالكالكوليتر فتبقى هاف تايمز 7 تايمز براكت 12 سكوير ماينس 9 سكوير، فالرقم ده طلع 220.5. بس اليونت ايه؟ جول. يعني احنا عندنا كيلو جرام ومتر بير سكند لما نعمل له سكوير ده يطلع جول، لكن هو عاوزها بالكيلو جرام ويت متر فاقسم على 9.8 فطلع 22.5 كيلو جرام ويت متر. دي نمبر 4. نمبر 5 يقول 5 the work which a force of 1 Newton to move a body 1 meter in direction of its action.
in direction of its line of action. ده تعريف مين؟ فورس بواحد نيوتن. فورس بواحد نيوتن وديسبليسمنت بواحد متر. فالورك ده هيبقى ايه؟ احنا عارفين ان الفورس بتساوي اف في الاس، المفروض في كوزاين سيتا، لكن لما يبقوا في نفس الدايركشن يبقى اف في اس بس. فده نيوتن في متر، يعني ده مين دوت؟ ده تعريف الجول. Six. A machine which makes work with constant rate of change 4,500 kilogram weight meter in every minute, then its power بالهورس. احنا عارفين ان تعريف ان الباور هو تعريف الباور هو الريت of of doing the work. فهنا هو بيقول لي ان الورك ده بيساوي 4500 كيلو جرام ويت متر بير مينيت. فخليه في 60 اقسم على 60 عشان يبقى بير سكند، واروح قاسم في 75 ديجري 75 بس مش ديجري 75، فيبقى ده يطلع لي بالايه؟ بالهورس، لان ده بالكيلو جرام ويت 4500 divided ب 75 و divided ب 60، فطلع ده 1 هورس. 1 هورس. شوف نمبر 7 بيقول ايه في 7؟ بيقول a force act on a body for time at the 1/4 second. It changed its momentum by 4,900 kilograms centimeter per second. يقول لي find the force in kilogram weight. طيب في برضه تحويلات يونت هنا تاني، لكن ناخد بالنا الأول من إيه اللي جيفن. هو هنا مديني الشينج في نمبر 7، مديني الشينج في المومنتم يساوي 4,900 كيلو جرام سنتيمتر بير سكند. أول حاجة هقسم ده على 100 على 100 بس، فيبقى دي 49 كيلو جرام متر بير سكند. أنا عارف إن ده فورس في التايم، تشينج في المومنتم هو الاف في التي، كلهم الاثنين بيساوي الامبلس، يبقى اف في 1/4 ايكوال 49. فالفورس هنا هتساوي 49 في 4، بس دي ساعتها هتبقى بالايه؟ هتبقى بالنيوتن. هو مش عاوز بالنيوتن، هو عاوزها بالكيلو جرام ويت. يبقى هنقسم على 9.8، 49 divided ب 9.8 times 4، فدي طالعه 20 كيلو جرام ويت. ايه نمرة نمبر 7. نمبر 8 بيقولوا في 8 two smooth spheres balls of masses كذا 250 و 400. ماشي، ناخد بقى نمسح كده اللي فوق الأول، لأن كده دي فيها ايه؟ بتبقى فيها كتابة مش كتيرة، بس ايه هنكتب حتة شوية نشوف هنا ايه الدنيا هتبقى شكلها ازاي. بيقول ان عنده 2 spheres M1 بكام؟ ب 200 جرام، M2 ب 400 جرام. machine in straight line in opposite direction، ده 5 متر per second والتاني V2 4 متر per second، لكن هم عشان هم in opposite direction يبقى لازم واحد من الاثنين هحطه بالنيجاتيف. زي مثلا هحط ال5 دي بالنيجاتيف. بيقول ان V1 after collision rebounds يعني بعد ما الفيلوسيتي بتاعتها كانت بالنيجاتيف هتبقى بالبوزيتيف. طب بقت كام؟ بقت 3 متر per second. بيقول لي هات لي V2 داش بكام؟ احنا عارفين مومنتم ب4
بتساوي مومنتوم افتر، يعني M1 V1 زائد M2 V2 هتساوي M1 V1 داش زائد M2 V2 A داش. يبقى 200 في 400 هتبقى بلس، غلط، 200 هنضربها في V1 اللي هي نيجاتيف 5، اللي هي نيجاتيف كام؟ نيجاتيف 5 بلس 400 هنضربها في 4 هتساوي 200 في V1 داش اللي هي ب 3 بلس M2 في V2 داش اللي أنا عاوزها، فيبقى نيجاتيف 200 في 5 بلس 400 في 4 ماينس 200 في 3 نعمل كده تاني، 200 times negative 5 plus 400 في 4 minus 200 في 3 فطلع الزيرو بتساوي 400 في V2 داش، يبقى V2 داش بصفر، معنى كده ان البادي حصل له ايه؟ حصل له ستوب. نشوف نمبر 9. نمبر 9 بيقول ايه في نمبر 9؟ A particle of unity mass move under the action of a force A plus 3I plus BJ with displacement is given by كذا. Find ال A وال B. اوكي، نشيل ديت كده ونبدأ نشوف ان دي مسألة فيكتور، ومدي الاف ومدي الاس ومدي الماس يونيتي، يعني الماس ب1. فاحنا عندنا قانون ان الفورس بتساوي الماس multiplied by الاكسلريشن، وانا عشان اجيب الاكسلريشن انا معايا الاس هو مديها لي تي سكوير اي بلس هاف تي سكوير جي. الاول هجيب الفيلوسيتي اللي هي دي اس على دي تي، تطلع ب 2 تي اي بلس تي جي. بعدين هجيب الاكسلريشن خليها اي كابيتال عشان هو استخدم الاي سمول في المساله، هتبقى 2 اي بلس 1 جي، واجي اقول له الفورس بتساوي الماس في الاكسلريشن. الماس ب1 في الاكسلريشن يعني 2 1 ماشي، والاف هو مديها لي a بلس 3 في اتجاه الاي كوما b في اتجاه الجي، يساوي الاكس بالاكس يبقى a بلس 3 ايكوال 2، يبقى الاي بنيجاتيف 1، والواي بالواي يبقى البي ايكوال 1. فانت عاوز a بلس b نيجاتيف 1 بلس 1، فطلع بكام؟ بزيرو. نمبر 10 بيقول a force of magnitude كذا act on a body on a rough on a horizontal plane move يبقى انا عندي horizontal plane وفي فورس أثرت على البادي، هو كان at rest move distance كذا where its kinetic energy became كذا. طيب نشوف كده، هو بيقول ان هو كان at rest يبقى اليو كانت بزيرو، وبعدين الكاينيتيك انرجي بتاعته وصلت بقت 40 كيلو جرام ويت متر، ماشي الكلام دوت. طيب هو عاوز ايه بقى؟ عاوز